بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى تكونوا على خير وبخير. توحشناكم بزاف وكنعتذر على هاد المده اللي غيبت فيها. كانت عندي واحد الظروف وان شاء الله غادي نستمروا في الدروس ديالنا على اليوتيوب. اذا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم قبل بعد ما نبدا الدرس كنقول لكم كنشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم بالقناه واللي كتشوفوها كتدعموني، وعلى كذلك لي كومونتير ديالكم مزيونين، فكنشكركم بزاف وعاد. وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبداو نستأنفوا الدروس ديالنا، وغادي نبداو ان شاء الله اليوم بلا باز دو مانكان وكيفاش كناخذوا العبار. نقولوا شي سيده جات عندنا بغينا نخيطوا لا اما قفطان اما جلابه اما كشيطه. الوغ الطريقه باش كناخذوا العبار اول حاجه، والحاجه الثانيه غادي نديروا اذا في هذا الدرس الطريقه ديال كومون بروندر لي ميزور. دوزيامون غادي نشوفوا كيفاش كنشوفوا لي طاي ديالنا لي ديفيرون طاي اللي كاينين. عندي نعطيكم واحد الطابلو وغادي منه باش تقدروا تاخذوا العبارات، وغادي نقول لكم كيفاش كنديروا لا باز دو ماركان. بون بالنسبه للباز دو ماركان يا بليزيور كور افير، enfin واحد 2 ou 3 كور فيها حيت شويه طويله. وهاد لا باز دو ماركان منها كتقدروا تاخذوا تقدروا تخيطوا اللي بغيتيو، اما تكشيطه اون ديكوب جلبه بالخراط افيك لو بيتي كوتي لي ديكو برانسيس، داكشي اللي كتبغيو ديروا. اي موديل تشوفوه ان شاء الله غتقدروا تخيطوا بحالو ولا احسن منه. اذا ان شاء الله على بركه الله غادي نبداو. اول حاجه غادي نبداو كيفاش كومون بروندر لي ميزور، الطريقه باش كناخذوا العبار. السيده جات عندكم او شوفوا اول حاجه اش كنديروا. هذا الماركان اللي عندي، هذا هو الماركان ديالي لافريد. الوغ اش كناخذوا اول حاجه؟ عندنا 3 ميزور ديما كناخذوا لو طور دو بواترين، هو الذره ديال الصدر هي هذه، داكوغ. كناخذوا من بعد لو طور دو تاي هو هذا، هنا الذره ديال الحزام. وكناخذوا لو طور ديال لي غراندونج، هادو لي ميزور اللي كناخذوا ديما. بلوس اش كناخذوا الكساف ديالنا، شحال لنا في الكساف؟ كناخذوا لا لونغور تاي دو من القفا للحزام. هذه ديما كناخذوها انا باش نقول لكم كيفاش باش تعرفوا. هذا هو الظهر ديالي، القفا هو هذا حتى الحزام كيجي هنا طول هاد القفا الحزام لا لونغور تاي دو. وين اللي كناخذوا ديما نبرون هاد لي ميزور. بيان سور كناخذوا لا لونغور ديال لا مونش، الطول ديال الكم ديالنا والطول ديالنا في السكشيطه، داكوغ. دونك هاد لي ميزور كناخذوا اول حاجه غادي نبدا معكم شويه بشويه. دونك غادي ناخذوا الكسف هو هذا، كناخذوا من هنا لهنا. هاد العظم اللي عندنا ديال الكسف كنحبسوه فيه. دونك جو برون هكذا من هنا، هاد لا ميزور هكذا كناخذوا حتى الكسف. نقول هنا عندي 12 سنتيم. هذا كناخذوا الكسف ديالنا، كناخذوا بحال الطريقه الروميه. ومن بعد كناخذوا الذره ديال الصدر. الوغ الذره ديال الصدر هي هذه، كناخذوها هكذا وكندوروا على كمسه. الوغ الطريقه ديال الذره ديال الصدر نوريكم هكذا بهذه الطريقه. شوفوا معايا لو طور دو بواترين. هنا ملي كنمشي هاد البلاصه باش ناخذ العبار ما كنزيرش وما كنوسعش، ما نديرش هكذا بحال كيدير الخياطه، لا جو في با سا، ما ديرش هاد القضيه نهائيا. غتخليوه هكذا دو سور ميزور، كناخذوه هكذا وكنديروا هكذا اي كوم سا. فوالا هاد دابا انا عندي بالضبط 92، داكوغ. هكذا كناخذوا لو طور دو بواترين بهاد الطريقه. كنمشيو لو طور دو تاي. الوغ لو طور دو تاي هو الحزام اللي عندي هنا، البلاصه اللي كتكون داخله عندنا شويه فانا كنحزمو ديما. الوغ كندور عاوتاني كذلك ندور الحزام بهاد الطريقه. شوفوا معايا. الوغ هنا سي تري امبورطون. شوفوا هنا كي كندير هاد البلاصه هكذا، ما كنزيرش لو روبون لو موت روبون وما كنرخفش، هكذا بالضبط. الوغ هنا 74 في المثال، هذا الذره ديال الحزام هكذا. وما ندخلوش يدينا بحال كيديروا بعض الخياطه كيديروا هكذا، هاد القضيه ما ديروهاش نهائيا. ناخذوا دي سور ميزور. علاش كنقول هادشي؟ حيت من بعد هذا غادي نديرو سكون ابيل واحد لو كور ديال لارجيسمون. الوغ من بعد نديرو لو كور ديال لارجيسمون هي التوسعه. كنوسعو حسب شنو بغينا نديرو، واش بغينا نديرو جلابه، واش بغينا نديرو قفطان،
واش بغينا نديرو سكشيطه ديك الساعه كاين لارجيسمون هذاك درس بوحدو غادي ندير لكم ان شاء الله. دونك ناخذوا لو طور دو تاي ودور الحزام وكيمشيو لي هونش ديالنا لي هونش كذلك. الوغ شنو قلنا ما بين لا تاي والحزام ما بين بلوتو الحزام جو دير لو طور دو غاندونش عندنا 22 سنتيم. لا بلوبار د العيالات عندهم 22 سنتيم. بعض العيالات كتكون عندهم كسر هذيك اللي كيكون عيالات شويه طوال. دونك غادي ناخذو هكذا بهذه الطريقه هكذا. هذا هو الحزام ديالي هو هذا الحزام من هنا. انا غادي باش يبان لكم الجهه الاخرى احسن. هكذا كناخذ الحزام وكنديرو شحال عندي هنا. انا كناخذ الحزام حتى لي هونش 22 سنتيم وكنضرب الدوره ديالي على لي هونش بهذه الطريقه. الدوره ديال لي هونش هكذا هكذا كنضرب على الدوره ديال لي هونش كذلك وكنشوف شحال عندي. داكوغ. دونك هادو هما لي ميزور اللي كناخذو. خدينا الكتاف خدينا الكتاف هنا في الاول. داكوغ. خدينا لو طور دو بواترين كناخذو لو طور دو تاي كناخذو لو طور دو غراندونج. من بعد السيده كالطور الظهر ديالها سا سي امبورطون غتعرفوا من بعد علاش نديرو لا باز دو ماركه ان شاء الله. الوغ بالنسبه للظهر كناخذ من القفه ديالي عندي هنا حتى الحزام ديالي حتى الحزام حتى لهنا سكون ابل لا لونغور تاي دو من القفه حتى الحزام. الحزام ديك الخويه اللي عندنا في الحزام كنشوف شحال عندي من هنا لهنا. هنا حسب لي تاي. داكوغ. هكذا كناخذها كنهبط حتى الحزام ديالي وكنقيس لا فالور اللي عندي. دونك هذه هي الطريقه باش كناخذوا لي ميزور ديالنا. اذا شقلنا طور دو بواترين طور دو تاي قيدوا معايا طور دو بواترين طور دو تاي طور دو غراندونج ليبول ديالي ليبول لا لونغور تاي دو وبطبيعه الحال طول ديال الكمام ولا لونغور كامله ديال لا جوب ديال اما التكشيطه ولا الجلابه ديالي. لا لونغور اللي كناخذها بطبيعه الحال كناخذها ديما بهذه الطريقه. لا لونغور ديال الجلابه ديالي نقول في المثل كناخذها من القفه ديالي وكنبقى هابطه بها حتى فين بغات السيده. داكوغ. هذه لا لونغور سكون لا لونغور توتال. بون جيسبر تكونوا فهمتيو هذه القضيه. الحاجه الثانيه اللي غادي نقول في هذا الدرس هذا هو الطابلو دو ميزور اللي هذه غادي نخدموا ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندنا لا تاي 36 38 40 42 46 44 46 حنا ماشيين 50 54 تقدروا ديروا حتى 58 شوف ما بغيتو. اذا شنو كنديروا بون هذا الطابلو خصو يبقى عندكم سي تري امبورطون عليه هذه نخدموا. بون حنا اول نبغيو ندير لا باز دو ماركان غنديرو على تاي 38 اون فا ترافاي لا تاي 38. لا باز دو ماركان اللي نرويها لكم باش تعرفوا كيفاش كنخدموا لا باز دو ماركان. الوغ شنو هما لي ميزور اللي كناخذوا لا لونغور تاي دو اللي قبيله قلت لكم. الوغ لونغور تاي دو هو هذا بالنسبه لي ميزور هما هادو. كناخذوا لا لونغور هذه بغينا نخدموا لا باز دو ماركان. لي ميزور اللي تكون قبيله او اي سيده كتجي عندنا كناخذوا لي ميزور اللي خدينا قبيله. هاد الطابلو دو ميزور كنخدموا به لا باز دو ماركان. هاد لي باز دو ماركان كنحتاجوهم مره واحده كيبقاو عندنا بوغ سافر شنو لا باز دو ماركان نرويها لكم. صافي المثال سي لا باز دو ماركان. هادي لا باز دو ماركان 44. هانتوما كتشوفوا معايا هذا الظهر ديالي هانتوما كتشوفوا سا سي لا باز دو ماركان. غادي نديروها ان شاء الله الرحمن الرحيم. مي اون فا ترافاي سور لا باز 38. هنا لا باز دو ماركان 44 هي هذه. عرفت كتشوفوا لي باس بواترين اون فا لي فير ان شاء الله. هذه هي لا باز دو ماركان هي هذه هكذا كتكون باش تكون باينه لكم. هي هذه لا باز دو ماركان بالنسبه لو دوفون. داكوغ. الوغ دابا le tableau de mesure que vous devez prendre وتبقى عندكم حيت به تقدروا تخدموا توت لي باز دو ماركان هو هذا. الوغ انا غادي نخلي لكم هكذا باش نتوما تقدروا تصوروا. الوغ هنا عندك لونغور تاي دو. داكوغ. عندنا لا لونغور تاي دوفون غنوريها لكم في الماركان باش تعرفوا دو كوا جو بار. الوغ لا لونغور تاي دو دويت لكم قبيله. لا لونغور تاي دوفون هي شنو هي من هنا لا لونغور تاي دوفون هذا شويه باش يبان لكم. لا لونغور تاي دوفون كيجي لالا فوالا كيجي من هنا غندير لكم اونفير من هنا من هذا لو بوان هذا الكرجطه اللي عندنا هنا
حتى لا طاي ديالي. هادي لا طاي كتشوفوا هنا نوريكم، هي هادي لا لونغور طاي دوفون من هاد الكرجوطه داكوغ حتى لا طاي ديالي هكذا. سا غندير لكم هنا اون بوينتيي سا لونغور طاي دوفون، هي هادي لا لونغور طاي دوفون داكوغ. شنو عندنا لا هوتور بواترين. الوغ لا هوتور بواترين اون بار دو لا هوتور بواترين هي هادي ما بين هاد الكرجوطه هادي حتى الراس ديال لا بواترين، هادي لو سان ديالنا هادي. دونك سا سي لونغور طاي دوفون. انا كتبت هنا واش بقى لكم باينه داكوغ. لا هوتور بواترين هي هادي حتى لهنا. هادشي نحتاجوه ملي كنبغيو نديرو لا باز دو مانكان. اون لو في با شاك جور. اون فوا عندكم لا باز دو مانكان ديالكم علاه كنخدمو. نتوما غير سيروا معايا ايطاب باغ ايطاب باش تفهموا. هنا سي لا هوتور اش بي، سا هوتور بواترين، ارتفاع الصدر، ارتفاع الصدر، وكيختلف حسب لي طاي داكوغ. شنو عندنا اخر؟ عندنا لنا لو تور دو طاي قبيله قلناه. دونك لو تور دو بواترين هو هذا، كنضربوا الدوره ديالنا او باس باغ هذا وكنضربوا الدوره ديالنا لو تور دو بواترين. قبيله قلت لكم لو تور دو طاي هو هذا داكوغ. شنو اخر عندنا؟ الوغ عندنا ليكار بواترين. ليكار بواترين هو الفرق بين الثديين. ليكار بواترين كيجي من هنا الراس ديال البزوله، من هنا الراس ديال اللسان حتى لهنا، سا من هنا لهنا. هذا سكون ابل اللي كنعيطوا له ليكار بواترين، عقلوا عليها. الوغ لونغور طاي دوفون نعاودكم باش تفهموا. لونغور طاي دوفون من هاد الكرجوطه اللي عندنا حتى لا طاي ديالي، حتى لا طاي لا سي لا لونغور طاي دوفون. لا هوتور بواترين من هنا لهنا سا هوتور بواترين. ليكار بواترين من هنا لهنا داكوغ. لا لونغور بلوتو لو تور دو طاي هو هذا. تور دو بواترين درنا قبيله هو هذا، هو الذره ديال الستر والذره ديال الحزام. ما بين الحزام و لي هونش قلنا كتكون عندنا 22 سنتيم، والدوره ديال لي هونش سي لو تور دو غراند هونش. شنو اخر عندنا؟ لونكولور. الوغ لونكولور هي هذه هي الدوره ديال العنق، سكون ابل لونكولور. كتجي هكذا ودوره العنق هي هذه. اون لا فيغا ان شاء الله في لاباز دو مكان باش تشوفوا كيفاش كنخرجوها. سا سي لونكولور الدوره ديال العنق. عندنا بيان سور لي بول ديالنا هو هذا، كنعبروه من هنا حتى لهنا. هذا هو الكتف ديالنا، والجهه الاخرى هذا هو الكتف ديالنا. الوغ كيس كي غاست انكور لا كارور. لا كارور دو اي لا كارور دوفون. لا كارور هي كتجي ما بين الكتف ديالنا والصدر ولو تور دو بواترين، ما بين الكتف والدوره ديال الصدر. لا كارور كتجي هنا، كتجي في هاد البلاصه هنا حتى لهنا. هادي لا كارور، هادي دومي، هادي النص ديال لا كارور ديال لو دوفون داكوغ. هادي لا كارور، هادي هي لا كارور. اش كنديروا لا كارور؟ هاد لا كارور اش كنديروها علاش؟ باش ملي كتكونوا كتلبسوا الجلابه ديالكم او القفطان ما كيجيش ديك التكميشه اللي كتكون هنا. كتشوفوا عند الخياطه بعدا كيمشيو عند الخياط وكيجيبوا شي جلابه ولا شي قفطان هنا كيبان بحال عندكم التكماش. هاد لا كارور كنخدموها سي تري امبورطون. نديروها ان شاء الله في لاباز دو ماركان. وهنا حسب لي طاي لا كارور كتختلف داكوغ. باش كنعبروها عند السيده عندها هنا الكم ديالها هي الحفره اللي عندنا هنا. كتكون لنا واحد الحفره هنا في هاد البلاصه اللي لاحظتيو. هنا عندنا واحد الحفره كتكون عندنا هنا هي لا كارور دوفون داكوغ. هي بها كنعبروا باش كنخدموا ان شاء الله الجلابه او القفطان. دونك جو بونس كو درت توت لي ميزور. الوغ قلنا لا لونغور طاي دو انا نديرها لكم. ناخذ قبيله درناها نعاودوها باش تبان لكم هنا. لا لونغور طاي دو كتجي من هاد القفه هادي كنعبرها عند السيده. هادي راه الطاي ديالي، هادي راه الطاي المفروض هادي راه الطاي ديالي. كناخذ من القفه ديالي وكنهبط بالمترو شحال ما عندي حتى كنوصل هاد الخويه اللي عندنا. هادي سي لا لونغور طاي دو تفهمنا. هادي لا لونغور طاي دو ارتفاع ديال الصدر ديال نقولوا ما بين القفه
والحزام. ارتفاع بين القفا والحزام سي لا لونغور تاي دو. شنو اخر عندنا؟ عندنا اخر لا كارور ديال لو دو. كنعرفوا الكسف عبرناه قبيله، كنعرفوا لا كارور ديال لو دو هي هذه كتجي ما بين الكسف وما بين لو تور دو بواترين. لو تور دو بواترين هو هذا هو لو تور دو بواترين ديالي. لا كارور كتجي ما بين الكسف هو هذا، ما بين الكسف ولو تور دو بواترين والدرا ديال الستيب. لا كارور كتجي في الوسط، هذه لا كارور دو. اي اون جينيرال لا كارور دو هي هذه، غنديرها هكذا باش تبان لكم. هي هذه لا كارور دو كتجي ديما كثر من لا كارور دوفون، بيناتهم شي 1 à 1,5 سنتيمتر. بون جيسبر تكونوا فهمتيو هاد الدرس ديال لي ميزور. حاجه اخرى غادي تاخذوا هاد لي باش يبقى لكم هاد الطابلو دو ميزور، سي تري امبورطون. الوغ انا غادي نمشي بشويه نتوما تكونوا كتشوفوا الدرس تحاولوا تاخذوا لي ميزور. غادي ناخذوا لا تاي 36. لا تاي 36 شنو عندنا؟ قيدوا عندكم لونغور. حنا ناخذوا لي ميزور اللي كنحتاجو ديما. لونغور تاي دو 41 سنتيم، لونغور تاي دوفون 31,5 37,5. هذوكم اللي تحتاجوا هما اللي تقيدوا. لا هوتور بواترين 22,5 22,5 لا هوتور بواترين اللي وصلكم قبيله. ليكار بواترين 18، le tour de poitrine 80, le tour de taille 63. قيدوا ها هو tour de taille 63. le tour de petite hanche ما نحتاجوش دابا. نديرو tour de grande hanche 88. carrure dos اللي قلت لكم قبيله 35. carrure devant 32. حيت le tour de manche c'est pas la peine. la longueur d'épaule 12,2. دونك هادشي اللي كنحتاجو، هادشي مهم بزاف. غادي نمشيو لا تاي 38. نتوما تبعوا معايا خدوا عافاكم لي ميزور. لا تاي 38 longueur taille dos 41,5. longueur taille devant 38. la hauteur poitrine 23. لا تلاحظوا في لي هوتور بواترين ما بين كل تاي و تاي كاينه 0,5. غتمشيو بها هكذا. هنا عندي 22,5 لا هوتور بواترين. لا تاي 36 لا تاي 38 شنو عندي 23. لا تاي 40 عندي 23,5. لا تاي 44 عندي 24. نتوما ماشيين هادو هما الغرادياسيون سكون ابل الغرادياسيون. نتوما ماشيين 0,5 0,5 هاد الطريقه هادي. هادي نمشي لكار بواترين في المثال. لكار بواترين شنو عندي 18. لا تاي 36 اش كنمشيو حتى هي ب 0,5. هانتوما كتشوفوا 18,5 19 19,5 20. حنا ماشيين داكوغ سي تري فاسيل. لو تور دو بواترين قلنا لا تاي 38 84. بالنسبه لو تور دو بواترين لو تور دو تاي لو تور دو غراند هانش ما بين كل ميزور و ميزور شاك تاي و تاي عندنا 4 سنتيم. في المثال ناخذ لو تور دو بواترين عندي 80. شوفوا معايا تور دو بواترين عندي 80 لا تاي 36 عندي 84 لا تاي 38. عندي 88 لا تاي 40. عندي 92 لا تاي 42. 96 la taille 44. هذا tour de poitrine. 100 la taille 46. 104 la taille 48. 108 la taille 50. حنا ماشيين بربعة نتوما ماشيين. alors بالنسبة le tour de poitrine, le tour de taille, le tour de grande hanche ما بين كل تاي و تاي 4 ديال السنتيم. دونك خدينا لا تاي 36 فيها tour de poitrine 80 كنمشيو ب 4 سنتيم. غنمشيو لو تور دو تاي. تور دو تاي فيها تاي 36 63. دونك اش غادي نديرو؟ غنديرو 4 سنتيم. نمشيو ب 4 سنتيم 63 67. حنا ماشيين سي فاسيل داكوغ هكذا. لو تور دو غراند هانش لا تاي 36 88. غراند هانش 88 خاص الدرا ديال لي هانش الكبار. لي غراند هانش عندنا 88 لا تاي 36. غنمشيو ب 4 سنتيم 92. حنا ماشيين بربعة. هانتوما كتشوفوا معايا داكوغ هكذا. Et بالنسبة le tour de taille, le tour de poitrine, le tour de grande hanche, une fois عندكم la taille 36 غتبقاو تمشيو ب4 سنتيم نتوما ماشيين toutes les tailles. Les mesures sont هنا paire 36 38 40 نتوما ماشيين 42 44 etc. d'accord. بالنسبة la hauteur poitrine
l'écart de poitrine نعاودها بالنسبه لهوتور بواترين l'écart de poitrine كيمشيو ب 0.5 لا غرادياسيون 0.5 عندي طاي 36 22.5 23 23 et demi ثم كنشوف 24 24 et demi 25 دونك هكذا هنا ماشيين. كذلك بالنسبه لكار بواترين عندنا 18 بالنسبه لكار بواترين ما بين تاد و تادي عندي لكار بواترين 18 بالنسبه تاع 36 بالنسبه لتاع 38 تمشي 18.5 19 19.5 20 20.5 21 21.5 22 نتوما ماشيين. سي فاسيل. جيسبر تكون فهمتوا مزيان هذا الدرس. بالنسبه كذلك لا لونغور تاي دو لا لونغور تاي دوفون اللي وسكم قبيله في الماركان عندي هنا تاي 36 عندي 41 غنمشي شنو 0.5 كذلك هانتوما كتشوفوا لونغور تاي دو ما بين القفا حتى الحزام عندي 41 تاي 36 غنمشي 41.5 42 42 وانا ماشيه. هنا باردون هنا عندي 42 et demi هنا 42 et demi 41 41 et demi 42 42 42 et demi 43 43 et demi 43 tout même machine 0.5 la longueur taille devant عندي تاع 36 37.5 puis 38 38.5 39 هنا ماشين 0.5 0.5 0.5 بون جيسبر تكون فهمتوا مزيان هاد الدرس. غنخليكم من هكذا باش تقدروا تكونوا كتشوفوا الدرس ديروا. alors ce qui est important هما هادو ce qui est important هما la longueur taille dos la longueur taille devant la hauteur poitrine l'écart poitrine tour de poitrine tour de taille et tour de grande hanche. بالنسبه لي كارور كذلك نمشيو لا كارور دو لا كارور دو هي هذه ها هي عندي هنا 34 بالنسبه لتاي 36 بالنسبه لي كارور دو كيمشيو كذلك هي ب 0.5 هانتوما شوفوا كارور دو عندي هنا 34 باردون كاع هنا عندي 35 بلوتو 35 كارور دو 35 et demi هنا ماشيين 0.5 la carrure devant la taille 36 عندي 32 et puis 32 et demi 33 33 et demi هنا ماشي 0.5 بون جيسبر تصوبوا هذا الطابلو هذا يبقى عندكم حيت تري تري امبورطون هذا الطابلو به كنخدموا. بون انا درت لكم لي طابلو دو ميزور قلت لكم كيفاش كناخذوا العبار. الحاجه الثانيه بغيت نقول لكم بالنسبه لي باز دو ماركان اللي غادي نخدموا سور لا باز نقول لكم كيفاش نخدموا لا باز كيفاش نتوما تخرجوا الباز دو ماركان لا تاي 38 غنديروا لا تاي 38 اللي غادي ناخذوا لي ميزور ديالنا. اون فوا عندكم لي باز دو ماركان تاع 38 تقدروا نتوما لا لوسون اللي نعطيكم ان شاء الله الرحمن الرحيم كيفاش تخرجوا لا باز دو ماركان منها تقدروا ديروا توت لي باز لا باز 40 لا باز 42 ويبقى عندكم ديك لي باز كيبقاو عندكم بديك لي باز بهم كنخدموا كيفاش نكون الطريقه كيفاش كناخذوا لي ميزور ديال المراه اللي ويسموا قبيله وكيفاش بديك لا باز دو ماركان كيفاش كنخدموا جلابه قفصان اكسيتيرا. بون بالنسبه لي باز دو ماركان اللي ويسموا قبيله لو كور اللي غنخدموا عليه ان شاء الله غادي نصوبوا لكم باذن الله. غادي نخدموا قلنا لا باز دو ماركان تاع 38 ومن بعد نتوما اون فوا ديروا لا تاي 38 ديالكم vous pouvez faire toutes les autres tailles 38 40 etc 42 44 وكيفاش كنخدموا كيفاش تكون عندكم هاد لي باز نفرضوا عندي هاد لا باز هي هذه لا باز دو ماركان 44 هي هذه داكوغ لا باز دو ماركان 44 ومي هادو هذا سو لو دوفون هذا سو لو دو ديالها. انا كندير لكم دي زيكزامبل هذا سو لو دو ديالها هو هذا لا باز 44 هانتوما كتشوفوا لا باز تاي اكسيتيرا. هنا بالنسبه لا باز دو ماركان 44 سا سو لو تور دو بواترين هنا سي الكتاف هنا سي لونكولور الدوره ديال العنق ديالنا هنا الكتف ديالنا هنا سي لا مونشور ديال الكم هي هذه هنا سي لو تور هنا سي لا باس بواترين. انا شي كلشي نقول لكم كيفاش تخدموا ان شاء الله. هنا لا باس هنا سي لو تور دو بواترين هو هذا داكوغ هنا سي لو تور دو تاي هي هذه الدوره ديال الحزام وهنا سي لي هونش تحسينيين هنا سي لا بانس تاي كنابيل لا بانس تاي هي هذه هنا سي لا بوتيت بانس. وهاد لي باز دو ماركا سون تري امبورطون حيت بهم تقدروا تخدموا البلدي او الرومي. حنا كنديروا ان شاء الله الرحمن الرحيم البلدي بواحد الطريقه جيت عصريه كيف قلت لكم هذه في شحال الرحمن الرحيم. دونك انا جو في اريتي هنا لا لوسون داكوغ ومن بعد ان شاء الله غادي نقول كيفاش كنخدموا كيفاش كنخرجوا هاد لا باز دو ماركان بها كتخدموا تقدروا تخدموا توت لي طاي عندكم يبقاو عندكم هاد لي باز دو ماركان سون عندي هنا كتشوفوا راه سي كارطوني تشوفوهم يبقاو عندكم هاد لي باز دو ماركان سي امبورطون داكوغ. دونك ان شاء الله الرحمن الرحيم كنقول لكم الى اللقاء في الدرس المقبل حول الله الخماسي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في الكومونتير انا نجاوبكم باذن الله.
السلام عليكم ورحمه الله.